التوحيد التوحيد بإخلاص العبادة لله وحده، وأن لا يدعو إلى الله ولا يستغيث إلا بالله ولا يتوكل إلا عليه ولا ينذر إلا له ولا يذبح إلا له ولا يصلي إلا له، العبادة لله وحده كما قال تعالى وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا. قال سبحانه وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. هذا حقيقة التوحيد.